يا هلا بيكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين، ان شاء الله بخير. رايح الى شغله وبعدين اروح الكاظمية ونبدا بال vlog. ايش قد حلو لما الواحد يقعد الصبح نشيط، يعني قاعدة مع الصبح كلش حلوة ومفيدة. يعني اذا تقعد الظهر متاخر وتنام سهران ابد ما راح ترتاح لا بالنوم ولا راحة جسدية ولا نفسية. يلا، وجسم الانسان يحتاج الى 7 ساعات او 8 نوم حتى تكفي. بس رايح الى الكاظمية، عندي شغلتين اريد اسويها. اول الشغلة الاولى خليها احكي بيناتنا، ترى استلم ارباح مال يوتيوب بس ايش قد؟ حولوا لي 100 دولار مع 200 صار لي مال حتى ما تطلع ربع القيمة. يلا يا حبيبي. والشغله الثانية اروح اشوف الكود مال AdSense. طبعا هواي من اليوتيوبرين يعني وذول خاصة الفلوقات هاي يستلمون ارباح خيالية، يعني الله يرزقهم، بس ما حد من عندهم، ما تشوفون احد من عندهم يحكي يقول احنا نستلم هيك ونستلم، بس انا بطبعي يعني ما احب اضم اي شيء عليكم. ولو تدرون الارباح اللي استلمها يعني ما تجي يعني نص اللي اصرفه، يعني احنا كل طلعه نصرف يجوز فد 50 60 الف، نحس فد 3 طلعات 4 هاي بالتصوير يعني، وخاصة انه المعدات يعني ما تدرون اخذت يمكن 7 ملايين ما ادري 7.5 صارت عليه هسه. المهم يعني ما طلعت 5% من فلوس المعدات. صدقوني وانتم تعرفون بي، انا اول ما بديت ولي هسه ولحد هسه انا هدفي ابدا مو مادي، وانا لو هدفي مادي غير كان اصلا ما قمت انزل فيديوهات، اللي انا الشركة المنضمه لها قاعد تبوق الارباح مالتي كلها، ما اريد اذكر اسمها. هذا مول الكاظمية، مول الكاظمية. This is hydraulic. Hydraulic. Okay, try this. Come, this. عراقي عيش أمريكا، مو عربي خوش. ترى عربي خوش؟ But come in this fork this the way kind of No this. Goodbye. عربي مو هالقد عربي، أنا عراقي عايش بأمريكا. والبسطية عبرت عليه خطية. في باب الدروازة. هاي كله باله هنا. تنسيلات. احد المعجبين، احد المتابعين، شلونك؟ زين صحتك؟ بعد سولف بعد، سولف المن تقول على عنادك كلمة. على عنادك مبروك. يلا في مال الله يهديك، الله يهديك. خاصة بالسوق ما لحقت كل شيء اصور. راجعين الى البيت. الفتح بالتل. توب. يعني والله العظيم اكو ناس عندهم في الطبع كلش مو حلو، يعني يصير راكب بالكي ورجال قدامه كبير يعني بالعمر، المشكلة ويقعد يستهبل الله يخابر. والله اريد اقول له بالكي نزلني هنا، نزلني ارجع للبيت مشي. يعني واحد تلعب نفسه يعني يجي قدامك ويقعد استغفر الله. احلى شيء بالروحه من رحت ابو الكوستر يقول لي بدل الربع هذا ما يمشي، وانا اصلا واقف ما قعدت لين ماكو مكان، فضل لي واقف. شبيه الربع ما يمشي؟ ها؟ شبيه؟ بس منا شوية ومنا وملزوق. والله عمي حقه. فنرجع لسالفتنا، يعني ما حد ما يريد ملزق، كلها تريد جديد. والمعدة جديد منين يجيب؟ البريد لقيته معزل، والفيزا كارت ما سوت لان ما تفيدني، اذا تحول بيها فلوس بعد ما تجيك. وانا بيناتنا الحكي احول بيها 100 دولار، بيناتنا الحكي لحد لي. هاي جان جوفر مالتي طابقين، انا بعد جان جوفر يا وراي بيضة طابقين قدام البيت مالتي. افضل يعني اروح وارجع ماشي احسن لي، يعني احسن من السيارة. خليها هاي للصغار لاخوتي، خاف واحد يريد يطلع بيها يطلع. بعدين شو اسوي السيارات؟ طرق ازدحام، ابيعها 2000 3000 آلاف دولار، ابيعها بالاف دولار. بعدين ايش بيها 3000 دولار 200 دولار ايش بيها؟ هاي من كان عندنا محل مال هدايا عبد المحسن الكاظمي، كان طفل يجيني خابصني ابوي يشتغل بالصيدليه فيطلع ربع دينار ويريد يشتري حاجات ام 10000 وام ال 20 وام ال 30. اقول لك بابا هاي ربع دينار كيف يعني؟ هاي بيش؟ مليون دولار، هاي مليون دولار؟ لك وانت شايف الدولار عم تشتري بمليون دولار. وراح نوصل للبيت هسه، وصلنا للبيت. طابين الى البيت. نكمل vlog الثاني. الصراحة طب اكمل ال vlog اللي صورته قبل يوم، وان شاء الله انشره وراها ابدل واطلع اروح للعبة. اليوم حسوني صبغ فواكه، طبعا كانت بلا لون. هسه صعدت الغرفة، صار لي هواي ما رايح الغرفة، مشتاق له. انا اقول لكم يعني اسوي حساب، يعني مو هاته هيجي، يعني عندنا فلوس، عندنا فلوس دولارات. هذا ابو الدولارين، هذا ابو الدولار، دولار. هالشي امي تقول لي هذا 2000 دولار، هاك يباه 2000 دولار، كل 2500 عراقي. خل اقعد افكر ذني فلوس شو اسوي بيهن، وين اخليه؟ حيرة يا أخي، حيرة. يصير عندك فلوس تقعد تفكر، ما يصير عندك فلوس تقعد تفكر. شو اسوي بيه؟ مشروع ضخم فشي، والله حاير. اسافر لامريكا. اقترحوا لي، اكتبوا لي شيء فد اقتراح، انا ولا هاي الفلوس استثمرها، اسوي فد مشروع هيك ضخم، يعني يعني فد شيء هيك يفيدني بالمستقبل. اريد اكون، اريد ابني بيت، اشتري قطعه. لا، هاي ال5 دولارات شو اسوي بيها؟ بس قولوا لي، والله حاير هيك، يعني قاعد افكر بالليل شو اسوي بيهن. قاعد اسوي Visa card، بس قالوا ال Visa card ما يصير تسحب منها اذا فلوس، اذا تخلي بيها فلوس بعد ما تقدر تسحب، يا اما يعني تستخدمها تسوي مثلا اعلان ممول او ترويج او هاي ذني السوالف، فما تفيدني يعني. انا اخلي بيها 5 دولارات وما اسحبها بنحتاجها، شلون باكر عقبه اريد اسوي مشروع بيه، شلون ما يصير. والمشكله ما ياخذون عراقي، عند الفلوس العراقيه عندي بال 50,000، وانا اوديه. انا شنو مسوي Visa card ب 26 دولار؟ اقول له تسوون Visa card؟ يقول لي ايه. اقول له تاخذون بس دولار؟ يقول لي ايه. اقول له عراقي ما تاخذون؟ وقال لي شي، يقول لي امشي اطلع برا بسرعه. صار عندي Visa card عادي، يعني شنو طز، مو شرط تصير يعني. عجبني يعني، عجبني شي، خليها بجيبي، من احتاجها اطلعها، ادخلها بهذا الجهاز يطلع لي فلوس، اطلعها. يلا المهم هاي لقيت هاي ما ادري شنو لقيتها ببيت عمي، اخذتها شلون حلوه، حتى ورا Visa card. وش اسوي؟ ادخلها بالجهاز واطلع فلوس من جيبي، ما بيش. شنو الفرق يعني؟ يطلع الجهاز وتطلع من جيبي فلوس او من الجهاز، شنو الفرق؟ طز. قالوا لي سوي Master card، و Master card ب1000 دولار، انا عندي 5 دولارات. اقول له يصير بالدين؟ لا تدرون اكو حساب لازم اقل شيء تودع به 50 5، اصلا تدرون اكو حساب اقل شيء لازم تخلي به 5000 دولار، يعني 50 ورقة، ما تقدر اقل. يعني هذا الحساب ما تفتح، هذا ما تخلي به 50، حتى اسمه يعني ما عرفته يا اخي، هيك عرفت المحل وطلعت راسي. شايف هيك من نافخ نفسك هيك قاعد تستلم 200 دولار، وتشوف الناس كلها تحول شدات، تجي هاي شدة حول، هاي 200 ورقة جيب حول، توقف هيك تصفون يا اخي. بهذا الموقف تحس نفسك هيك تريد يا قاعد نشقق بالعين. وقف صفر رجال يجي طا 200 ورقة ذبح على الميز هيك، تقول لك عمي هاي فلوسك، عمي فلوسك الله يخليه. هيجي وخلاه هنا على الميز. رحت اقول له عمي طايني 200 دولار اسبوعين ورجع لك. وبعدين شنو هي الفلوس؟ طز بالفلوس، اهم شيء صحتنا. تعال حسون حبيبي هاك هاي 1000 دينار، اشتري لي ب 500 وخذ لك ربع ورجع لي ربع دينار. فلوس اصلا هاي لا انا ادفع عليها فلوس كلها دولار. شنو يا عمي؟ من عنده شده يدايني؟ هسه يحسدوني، هسه يحسدوني. باه حبيبي تباوع. فلوس مال الناس هاي مو مالتي. تباوع تاكل لك حسدهن. حشي طبت المكتب مال التحويل، نسيت شو اقول، قلت له عمي نسيت، قلت له الحجي وينه؟ قال لي والله هناك ذاك. ورجعنا للغرفة المظلمة اللي نصور بيها على قد الحال. يلا هسه حملت له روح للعبة. هسه رايح للعبة. تجون وياي اللعبة؟ يلا امشي. اوبا ظلمة كلش، ما قاعد اشوف شي. يمكن هذا القلوب. احترق لك. رايح الى النادي الان. I am going there now and the play football. Yes, I am coming speak English. هسه رايحين للنادي. متابع انت متابع؟ ايه. المتابعين. شلونك؟ الحمد لله. صحتك؟ ماشيين النادي. ضربة اوتي؟ او ايش صار؟ انا موت ضاربه زين. ايه. هسه رايحين للنادي ان شاء الله من ساعة وصلنا. كلهم مأجر تاكسي. مو نفرات. تاكسي ترى مأجر. لا تاكسي مو نفرات. تاكسي مو نفرات. هاي السايبات كلهم هيك ما شاء الله. كلهم. ترى ما حد يصور بهاي الطريقة، بس انا كله فوق جبلية. اليوم حينسحل، اليوم هذا الولد. اليوم سحله سحل قاعد يشرب تايجر. والله العظيم اليوم ابلشكم عمار، اليوم ابلشك. شنو لوري؟ انت وشومه والله شنو انت لوري؟ ادرسنكم قواله. تعال شوف تعال على اليوم. علينا بالنتيجة. انت عليك بس تتفرج.